بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأفضل الصلوات وأيمن البركات على منبع الجود وسيد الكائنات، وعلى آله وصحبه وعلماء أمته الذين حفظوا حريم الشريعة المحمدية عن تحريف الغالين وانتحال المبطلين، خصوصا على الفقهاء والمحدثين الذين نزهوا كلام سيد المرسلين عن زيف المخلطين المدلسين، وأفضحوا وجوه الشك بكشف النقاب عن وجه اليقين بفضل رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وإن الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. وقال ابن سيرين: هذا الحديث دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم. حدثنا حضرة الأستاذ الداعي الكبير سماحة الشيخ سندنا ومولانا الشيخ عبد الستار، حفظكم الله تعالى ورعاكم ونفعنا بعلومكم. حدثكم أستاذ الأساتذة رئيس العلماء والمحدثين حضرة العلامة سليم الله خان، رحمه الله تعالى رحمة واسعة وأفاض علينا من فيوضه. قال: حدثنا شيخ الإسلام والمسلمين حسين أحمد المدني قال: حدثنا شيخ الهند محمود حسن الدوبندي قال: حدثنا الشيخ الإمام الرباني حجة الإسلام محمد قاسم النانوتوي قال: أخبرنا الشيخ عبد الغني بن أبي سعيد المجددي الدهلوي ثم المدني قال: أخبرنا الشيخ أبو سليمان إسحاق الدهلوي قال: أخبرنا الشيخ عبد العزيز بن ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال: أخبرنا مرجع الأسانيد في الهند ومسندها ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال: أخبرنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم بن الحسن الكردي الكوراني ثم المدني قال: أخبرنا والد الشيخ أبو إسحاق شهاب الدين إبراهيم بن الحسن الكردي الكوراني ثم المدني قال: أخبرنا أبو إسحاق صفي الدين أحمد بن محمد بن يونس الدجاني القشاشي المالكي ثم الشافعي قال: أخبرنا أبو المواهب أحمد بن علي بن عبد القدوس الشنابي المصري ثم المدني قال: أخبرنا شمس الدين محمد بن شهاب الدين أحمد بن حمزة الرملي الأنصاري قال: قرأت على الشيخ الإمام الهمام الحافظ أبي الكون شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد بن عبد الواحد التنوخي البعلي الشامي ثم القاهري عن أبي العباس أحمد بن علي بن أبي طالب المقرني ثم الصالحي عن أبي علي السراج بن الحسين بن المبارك الزبيدي ثم البغدادي الحنفي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول عيسى بن شعيب السجزي الهروي عن الشيخ أبي الحسين عبد الرحمن بن محمد بن مظفر بن الداودي البوسنجي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر بن الفربري عن الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ونفعنا بعلومكم وعلوم هؤلاء العلماء الربانيين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن إشكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.